اليوم شو هذا الحرف اللي على اللوح؟ ألف. شو هذا الحيوان؟ أرنب. وينه حرف الألف؟ شو لونه؟ أزرق. برافو عليكم. طيب هاد شو اسمه؟ وينه حرف الألف؟ شو لونه؟ طيب هاي شو؟ فيها حرف الألف؟ شو لونه؟ شو لونه؟ أحمر. تمام. برافو عليكم يا حلوين. هلا افتحوا لي الكتاب على حرف الألف. يلا. برافو. هلا في عنا أشكال الألف بأول الكلمة وبوسط الكلمة وبآخر الكلمة. يلا اكتبوا لي إياهم يا حلوين. يلا على النقاط، على النقاط يا محمد. يلا يا موفق. ورجيني جنى الشطورة. يلا مايا. يلا ماسا. برافو. يلا على الخط، على الخط. ورجيني يا جودي. يا سيما بأي ايد بنكتب؟ باليمين. ايوه برافو عليكي. لا ورجيني يا روان. برافو عليكي. يلا يا ندى. لا من البداية. جنى حبيبتي ليش ما عم تكتبي؟ يلا اكتبي لشوف. يلا انا وانت. يلا. ايوه. عم تعرفي بتكتبي شطورة. ليش لك ما عم تكتبيهم كلهم؟ لا اكتبيهم كلهم. يلا لشوف اكتبيهم كلهم. يلا. شو هذا الحرف يا حلوين؟ باء بأول الكلمة. مثل كلمة باب. باب بيكون إلها إيد متصلة مع حرف ثاني. وهي سمعوني لشوف. باء. برافو عليكم. مثل كلمة مبرة بيكون إلها إيدتين تكون متصلة بحرفين. في عندي كلمة حبل. حبل متصلة بكم حرف؟ حرفين. حرف الحاء بأول إيد وحرف اللام بالإيد الثانية. لو هذا الحرف شو هاد؟ باء في آخر الكلمة ولكن متصلة، فبتكون متصلة بإيد. شوفوا إلى إيد مشان تمسك بالحرف يلي قبلها. مثل كلمة حليب. ثعلب. طيب ممكن تكون منفصلة بآخر الكلمة بس منفصلة. مثل كوب. كوب. وهيك بنكون تعرفنا على أشكال حرف الباء. يلا نرجع بنعيدهم. باء بأول الكلمة. باء بوسط الكلمة. برافو عليكم. يلا حبيبتي جنى. يلا خلينا نكتب. ليش ما عم نكتب؟ شوي كل رفقاتك خلصوا الوظيفة. يلا. يلا. يلا يا جنى. يلا كمان كلها يلا بدنا نكتبها. شوي كلهم خلصوا. يلا ضلينا بس نحن. ايوه. كلها يا جنى. كلها بدنا نكتبها. يلا يا حلوين. شو هذا الحرف؟ باء. يلا خلونا نكتبه بأشكاله. يلا يا حلوين. يلا ورجولي البنوتات. يلا يا جنى اكتبي لي هلا حرف الباء. يلا يا جنى. يلا اكتبي لي حرف الباء بأشكاله. برافو يا مايا. ماسا. برافو يا جودي باليمين. برافو يا سيما كمان باليمين. يلا يا مريم. روان. يلا خلصنا حرف الألف. هلا رح نكتب حرف الباء. يلا هون. يلا يا ندى اكتبي لي هون حرف الباء. يلا يا شطورين. يلا يا جودي خلصنا كتابة. يلا برافو.
شو اسمه؟ شو بيختلفوا عن بعض؟ شو الكاف له؟ همزة. طيب يلا تعالوا نقرأهم بالحركات. كا كو وهي كي. يلا مع المدود. كا كو كي. يلا وهذا شو الحرف اسمه؟ وهي شو؟ ليمون. برافو عليكم. يلا يا عثمان شو هذا الحرف؟ كاف. أعطيني كلمة فيها حرف الكاف. برافو عليك. يلا اكتب لي هون حرف الكاف. أيوة وشو بده؟ بده همزة. أيوة وحدة قصيرة هاي طولها، هاي طولها إياها، ارفع لها إياها. وحدة قصيرة وحدة طويلة. برافو عليك. اعمل له همزة كمان لحتى يصير كاف. أخو للكاف هاد شو اسمه؟ أخو للكاف اسمه لام. اكتب لي حرف اللام لشوف. أيمون شوفي أين حرف؟ لام. طيب جمل. جمل فيها حرف اللام؟ فيها حرف اللام. برافو عليك. يلا يا غيث شو هذا الحرف؟ هاد شو اسمه؟ كاف. اعطيني كلمة فيها حرف الكاف. جاتو. دفتر ما فيها جاتو. حرف الكاف بس عندي جاتو. تمام. حرف اللام فيها كلمة ليمون. ليمون فيها لام بس ما فيها كاف. طيب كلب فيها حرف الكاف؟ كلب فيها. طيب فيها حرف اللام؟ كده اكتب لي طيب حرف الكاف واللام. هذا أول واحد عم تكتبوا شو اسمه؟ كاف. برافو عليك. يلا طولها بطولها بطولها بطولها. ارفعها كمان لفوق. وحدة قصيرة وحدة طويلة. برافو. وشو بده حرف الكاف؟ همزة. يلا حطها. برافو عليك. لا بس هاي ما بدها، هاي رجع. هيك صار كاف. تمام. طيب هذا الحرف شو اسمه؟ لام. لام. يلا حط لي حرف اللام. طيب كلمة حليب فيها لام؟ صح. يلا. فيها لام بوسط الكلمة. برافو عليك. هاد شو اسمه؟ وهذا؟ برافو عليك. شو هذا الحرف؟ شو اسمه؟ كاف. كاف. الفظها بشكل صحيح. كاف. عيدوا. كاف. اكتب لي اياه هون لشوف. شو كلمة فيها حرف الكاف؟ جاتو. برافو عليك. ايوه شخط لهون بس. برافو عليك. يلا اكتب لي الحرف الثاني. شو اسمه أخو للكاف؟ لام. لام. اكتب لي حرف اللام. برافو عليك. اعطيني كلمة بحرف اللام. ليمون. برافو عليك. يا ماما شو هذا الحرف؟ اعطيني كلمة. لا. لنعيد من البداية. حبل اللام. كاف. شو في عنا كلمات بحرف الكاف؟ جاتو. كعكة. شو كمان؟ كتاب. اكتبيها. بدو همزة. برافو عليك. لا لا صارت 4 بس هيك 3 خطوط. هاي كاف. يلا اكتبي لي حرف اللام. حبل فيها لام. حليب فيها لام. طيب جمل فيها لام. اللام بأولها ولا بآخرها؟ بآخرها. برافو عليك. يلا يلا أنا اكتبي لي حرف الكاف. ما توصي اكتبي هون. يلا اكتبي هون اكتبي هون. أيوة. يلا كمان نزلي القلم. لا من البداية. كمان. يلا تعلي عندي بالقلم. يلا أنا وأنتي. أيوة. لا خطأ. يلا شوفي بنعمل وحدة ايد طويلة بعدين هيك ايد قصيرة وبنعملها
همزة. شو صار هذا الحرف؟ شو صار هذا الحرف؟ كاف. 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 يلا اكتبي لي أخو للكاف لام. يلا أنا وأنت. يلا نعمل إيد طويلة إيد قصيرة. صار حرف اللام. شو صار؟ شو كلمة فيها حرف اللام؟ حليب فيه لام. برافو عليك. يلا حمودي شو هذا الحرف اسمه؟ شو اسمه؟ برافو عليك. يلا تعال نكتبوه. اكتبوه لحالك لشوف. هون أيوة هون. يلا أيوة تعال أنا وأنتي. أنا وأنتي أنا وأنتي. يلا نعمل له همزة. برافو عليك. يلا تعال نكتب حرف اللام. لنعيد من البداية. شو اسمه هذا الحرف؟ لام. ليمون فيها حرف اللام. ليمون عم نقول ليمون فيها حرف اللام. طيب حليب فيه حرف اللام. برافو عليك. شو هذا الحرف يا حلوين؟ حرف العين. عين بأول الكلمة، عين بوسط الكلمة، عين في آخر الكلمة، ولكن لها إيد فهي متصلة بحرف قبلها. وهون عندي عين بآخر الكلمة ولكن غير متصلة. تمام؟ شوفي عندي كلمات يا وسيم بحرف العين. شو كلمة؟ شو كلمات بحرف العين؟ كمان كمان عينك. تمام. يلا اكتبي حرف العين. برافو عليك يا وسيم. برافو. أخو لحرف العين. شو اسمه أخو لحرف العين؟ عين. وأخوه الثاني شو اسمه اللي له نقطة فوق راسه؟ غين. برافو. اعطيني كلمة بحرف الغين. برافو عليك. اكتب لي اياه هون. برافو. بس هاي وحدة بنعملها صغيرة والثانية كبيرة مثل هون. وحدة صغيرة وحدة كبيرة. تمام. برافو عليك. شو هذا الحرف يا عمورة؟ هذا طلع عليه. شو اسمه؟ عين. شو كلمة بحرف العين؟ برافو عليك. طيب اكتب لي اياه هون بالمربع. ايوه. لا ما بنعمل هاي هون. من هون. يلا ارجع اوصلها. لنعيد من البداية. ايوه برافو عليك. برافو عليك. يلا شو اخو لحرف العين؟ شو اسمه؟ غين. برافو. اكتب لي اياه هون. شو بيميزوا عن حرف العين؟ شو في عنده فوق راسه؟ نقطة. برافو عليك. هلا شو بده فوق راسه؟ برافو عليك يا بطل. في عندي حرف الألف وحرف الباء. يلا وزن الهمس. فراشي على حرف الألف. برافو. باء يعني بطة. أسد. برافو. بطة. تاء يعني بطة. تمسح. ثعلب. برافو. تمسح. ثاء يعني ثعلب. ثعلب. فراشي وين نحطها؟ عند الألف ولا الباء؟ جيم يعني جمل. جمل. حاء يعني حصان. حصان. خاء يعني خروف. خروف. دال يعني دب. فراشي عند مين اللي حطون؟ عند الألف ولا الباء؟ أيوة. دال يعني ذئب. يلا الثعلب وين نحطون؟ راء يعني رمان. عند الباء. برافو. رمان. زين يعني زهرة. زهرة. سين يعني سمكة. أيوة. والبطة؟ سمكة. برافو. يلا شين يعني شجرة. شجرة. صاد يعني صوت. يلا الأسد. صوت. ضاد يعني ضفدع. بطة. ضفدع. طاء يعني طاووس. برافو عليك. طاووس. يا شهد. ظاء يعني ظبي. ظبي. عين يعني عصفور. لو هدول نحطهم. غاء يعني غزال.
أول صورة بطة. فرج. تاء ثعلب، يلا يعني وين نحطهم؟ تمسح تمسح. ثاء يعني ثعلب برافو عليكي يا نانا. ثعلب. برافو. جيم يعني جمل جمل. حاء يعني حصان برافو يا لانا. حصان. خاء يعني خروف يلا أسد أنا نشوف. دال يعني عند حرف الألف، يلا. دب. برافو. والبطة؟ ذال يعني ذئب. بطة. ذئب. راء لا، هاي يعني بطة وين نحطها؟ رمان. عند حرف الباء. رمان. زين يعني زهرة زهرة. سين يعني سمكة سمكة. أيوة برافو. شين يعني شجرة شجرة. صاد يعني صوص. يلا الأسد وين نحطه؟ ضاد يعني ضفدع. برافو. والبطة؟ طاء يعني طاووس. برافو عليكي. والفراشي؟ طاووس. برافو. والثعلب؟ ظاء يعني ظبي. يا مازن. ظبي. عين يعني عصفور. غاء يعني غزال. غزال. فاء يعني فراشة. فراشة. يا مريم يلا. وين بطلنا نحطها؟ قاف يعني نشيل الصورة؟ قرد. لا، البطة وين؟ عند الباب. كاف برافو. يعني كلب. والفراشي؟ كلب. لام يعني لعبة. لعبة. الأسد. ميم يعني موز. أيوة. موز. ألف أسد. والثعلب عند الباء. برافو. نون يعني نملة. يلا وزع الصور. الثعلب وين نحطه؟ هاء يعني هرة. وين نحطه؟ عند الألف ولا الباء؟ واو يعني وزة. يلا الأسد وين؟ ياء يعني يد. أسد. يد. الألف أسد. تمام. بطة؟ يلا وين نحط الأسد يا عثمان؟ عند حرف الألف. برافو. والبطة؟ عند حرف الباء. ألف يعني أرنب. والثعلب؟ أرنب. باء برافو عليك. يعني والفراشي؟ بطة. برافو عليك يا عثمان. تاء يعني تمسح. عنا حرف الألف. ثاء يعني وحرف ثعلب. الباء. تمام. ثعلب. هلا في عنا مجموعة صور. اللي فيها حرف الباء رح احطها عند حرف جيم الباء، يعني واللي فيها حرف جمل. الألف رح احطها عند حرف الألف. تمام. جمل. حاء يعني أول صورة حصان. ثعلب فيها حرف الألف ولا باء؟ حصان. خاء يعني خروف. يلا شيليها حطيها عند خروف. الحرف. دال يعني دب. برافو. والأرنب وين نحطها؟ برافو عليك. ذال يعني ذئب. يلا يا هشام أول صورة. يلا راء امسكها. يعني رمان. رمان. بطة فيها حرف زين ولا يعني ألف؟ زهرة. برافو. يلا حطها سين فوق. يعني حطها فوق. سمكة. يلا سمكة. الأسد حرف الألف ولا باء؟ برافو. شين يعني فراشة في شجرة. ألف ولا باء؟ شجرة. صاد يعني صوص. ضاد يعني ضفدع. ثعلب. ضفدع. طاء يعني طاووس. طاووس. يلا وزع الصور كل واحد عند الحرف. ظاء يعني ظبي. ظبي. عين يعني عصفور. شو هدول عندي؟ عندنا حرف. عصفور. غاء يعني غزال. قربهم. غزال. فاء يعني فراشة. يلا فراشة. يا عماد. أيوة برافو. يلا وين البطة؟ قاف يعني قرد. أرنب وين؟ قرد. برافو. كاف يعني كلب.